النوتة دي غيّرت حياتي حرفيًا، حاسس إن وقتك بيضيع، حاسس إنك تايه وسط الزحمة، ووقتك كمان مش ملكك، كام مرّة تبقى واخد قرار إنك هتتعلم مهارة جديدة أو هتعمل عادة جديدة تكون مفيدة ليك، وتاني يوم تلاقي نفسك وكأن شخص تاني اللي كان بيفكّر مكانك امبارح، بالبلدي كده كلام الليل مدهون بزبدة، كام مرّة قررت إنك بعد رمضان إنك هتواظب على وِرد القرآن والأذكار اليومية، بعد ما اكتشفت إن الموضوع طلع سهل ومش بياخد منك وقت ولا حاجة، تلاقي نفسك عملت كده يوم أو 2 وبعد كده بنلاقي نفسنا بنكسل نكمّل، وطبعًا بالتبعية كل القرارات اللي بتاخدها وما بتكمّلهاش دي بتخلّيك تفقد ثقتك في نفسك، لإنك طبعًا من غير ما بتاخد بالك كده أنت بتفهّم عقلك الباطن إنك مستحيل تعرف تبدأ في أي حاجة، لإنك مفهّمه إنك عمرك ما بتكمّل خطوة أخدتها، وإنك شخص كده معدوم الإرادة. بس حابب أقول لك ما تقلقش، أغلبنا مرّينا بالكلام دوّة، أنا كمان كل يوم كنت باعاني من الشعور ده، لدرجة إني كنت فاقد الثقة في إني أقدر أكمّل في حاجة ولو أسبوع واحد حتى، بس بعد وقفة كده صادقة مع النفس وقرار إني لازم أشوف حل في الموضوع ده، قدرت بفضل الله إني أعرف حاجة بسيطة غيّرت لي حياتي كلّها، حاجة بسيطة جدًا بس ساعدتني إني أقدر أرتّب أفكاري وأبدأ أخطّط للحاجات اللي نِفْسي أعملها من زمان، وفي نفس الوقت أحاول أدعم قوة الإرادة عندي، خطة بسيطة اوعدني إنك تنفذها وأنا أوعدك إنها هتفرق في حياتك بإذن الله، بس هاستأذنك صلّي على النبي الأول واعمل لايك واشتراك للقناة عشان عارف إنك هتنسى، بسم الله. أول حاجة كنت عايز أعرفها وأفهمها إيه السبب اللي بيخلّينا مش بنقدر نكمّل في أي حاجة بنبدأها؟ السبب اللي اكتشفته هو العشوائية، أغلبنا بنصحى من النوم ونشوف الكلام على إيه ونمشي معاه، ما فيش حاجة معيّنة بنبقى مخططين لها إن إحنا هنصحى نعملها، نقوم من النوم نروح شغلنا أو مدرستنا، نخلّص ولو ظهر لينا مشوار والّا حاجة بنروحه، ما ظهرش بنروّح بيتنا، المعتاد بناكل ونقعد قدّام التلفزيون وفيلم في مسلسل في موبايل، هوب راح اليوم، ندخل نحاول ننام، عقلنا يقعد يجيب لنا مواقف عدِّت عليها سنين ويقعد يقلِّب علينا المواجع، فبنحاول نتوّه، يا إمّا نمسك الموبايل نفضل نسكرول عشان الوقت يعدّي لغاية ما ننعس ونروح في النوم، وكل يوم بنكرر نفس الكلام. للأسف اللي بنبقى مش واخدين بالنا منه إن إحنا على المدى الطويل في الموضوع ده بنوصل لإحساس وِحِش جدًا، إحساس كده أشبه بالاكتئاب، اليوم الروتيني بيتعاد هو وما فيش أي جديد باضيفه لحياتي، وكل ده نتيجة اليوم العشوائي الغير مخطط، ولإننا مش مخططين لأي حاجة طبيعي جدًا أول ما بنبدأ أي حاجة مش بنكمّل فيها. طب إيه غمّقت كده خلاص ما فيش حل؟ لأ في. النوتة دي أو الTo do list النوتة دي غيّرت لي حياتي حرفيًا بعد ما كان يومي زي يوم أي حد عشوائي، حاجة بسيطة جدًا ساعدتني فيها، حاجة أنا باعتبرها حاجة سحرية، دي اللي اتعلمت أخطط فيها يومي قبل ما يبدأ، هو الموضوع يبان تافه وعبيط صح؟ بس عايز أقول لك برغم بساطة الموضوع ده إلا إنه بجد من أول يوم حرفيًا غيّر لي حياتي، ومن ضمن الحاجات اللي ساعدتني أصلًا أعمل قناة يوتيوب وباقي القنوات اللي عندي، كمان بسببها بدأت أتعلم مهارات جديدة كل يوم بطريقة بسيطة جدًا وسلسة، اتعلمت أكتب فيها كل يوم الحاجات اللي المفروض أعملها تاني يوم قبل ما أنام، بجانب الحاجات الأساسية بتاع كل يوم، بل بالعكس الحاجات الأساسية كمان قدرت أرتبها وأنظمها بعد ما كنت مش منتظم فيها، الحمد لله بمساعدة الTo do list دي قدرت أنتظم فيها وبقت حاجة أساسية ومريحة، الحاجات الأساسية اللي هي بتاع كل يوم اللي هي سواء مذاكرة أو شغل أو وِرد قرآني أو أذكار الصباح والمساء أو تمارين خفيفة كده الصبح، بمعنى أصح بارتّب يومي من خلالها، باكتب فيها حاجات المفروض تتعمل كل يوم، في حاجات كده بسيطة بالنسبة لأغلبنا مش أساسية، بس بالعكس الحاجات اللي بنفتكرها بسيطة دي هي أصلًا أساس كل حاجة، لأنها الحاجات اللي بتأمِّن بمعنى أصح يومك، الحاجات اللي بتأمِّن يومك دي مش بس عشان تفوّق وتنجز، دي كمان بتزرع فيك الإحساس بالالتزام والانتظام، لمّا بتبدأ يومك بإنجازات بسيطة محددة حتى لو كانت ذكر أو تمرين بسيط، ده بيدّيك دفعة إيجابية، وكمان بيفهّم عقلك إنك شخص ملتزم وقادر على إنجاز المهام. طيب بالنسبة لك أنت إزاي الTo do list دي هتغيّر حياتك؟ تخيل معايا لمّا تصحى الصبح وتكون عارف بالضبط إيه اللي المفروض تعمله، حتى لو مش فاكر تبقى مسجّل كل الحاجات دي، ده بيشيل عنك عبء التفكير والعشوائية، بتحس كده إنك مسيطر على يومك مش يومك هو اللي مسيطر عليك. الTo do list دي بتدّيك خريطة طريق واضحة، بترتّب لك كده أمورك اللي داخلة في بعضها، بتقول لك امشي هنا وبعدين هنا وبعدين هنا، وده بيخلّيك طول الوقت مركّز ومش مشتت، وبيفهّمك ويخلّيك تركّز على الخطوات الصغيّرة اللي في الآخر توصّلك لحاجة كبيرة أو هدف كبير. طبعًا هتقول لي الموضوع بسيط مش مستاهل ورقة وقلم وأقدر أرتّب وأعمل ده في دماغي، مش محتاج أكتبه يعني. هاقول لك صدّقني وعن تجربة بجد، لو عملت كده مش هتعمل أغلب الحاجات اللي عايز تعملها في يومك اللي جاي. أنت عارف هدف الكتابة إيه غير إنها بتنظّم لك وتحدد لنفسك فيها إيه اللي هتعمله، أنت بعد ما بتكتب بتحس إنك ملزم إنك تنفّذ كل اللي مكتوب. عارف الموضوع ده بيفكّرني بحاجة كده، عارف لمّا شخص كده يروح يأجّر شقة أو محل من صاحبها، تعالَ نتخيّل كده إنك هتأجّر المحل أو الشقة دي من صاحبها لمدة سنة، وجيت كده أنت وصاحب العقار ده أو الشقة دي واتفقتوا كده
كده من غير ما يكتبوا أي عقود ولا أي أوراق. إيه اللي بيحصل مع أغلب الناس دي بعد شهر أو شهرين أو مدة قليلة؟ لأسبابٍ ما بتلاقي كده صاحب الحاجة اللي أنت مأجرها دي بيقول لك أنا محتاج الشقة أو المحل ده، ومش هاقدر أكمّل معاك الإيجار اللي اتفقنا عليه، لإني محتاج. تقول له: "يا باشا ده إحنا متفقين ما بيننا على سنة." يقول لك: "آه إحنا اتفقنا كده بالحب يعني، مش كاتبين عقد ولا ورق ولا حاجة يعني." وتلاقي نفسك أنت كمستأجر مش هتعرف تاخد معاه لا حق ولا باطل، لإنك ما كتبتش ما بينك وبينه عقد. فبالنسبة لي أنا باشبّه عقلي ده بالشخص صاحب المحل أو الشقة اللي أنت بتأجر منها. لو مش كاتب ليستة المهام دي، عقلك في أي وقت ممكن يغيّر الكلام ويفركش معاك، ويحاول يغيّر اللي متفقين عليه إنكم هتعملوه. وفي الوقت ده الصوت الأعلى والمتحكم بيبقى العقل، وبيقدر يطلّع لك مليون حِجّة إنك مش جاهز ومش مستعد عشان تعمل الخطوات اللي أنت كنت عايز تعملها، أو إنك يعني مش في الmood دلوقتي مثلًا. لكن لو أنت كاتب المهمات اللي أنت المفروض تعملها دي، بتحسّس عقلك كده إن خلاص ده في عقد اتكتب، خلاص ما ينفعش ما نعملش اللي مكتوب في العقد ده. أزيدك كمان من الشعر بيت ناس كتير جدًا من الناجحين والمعروفين سمعتهم بيقولوا بالرغم إن هم اتعودوا يكتبوا مهماتهم دي يوميًا، سواء الخطة اليومية أو الخطة الأسبوعية، لو في يوم عدّى من غير كتابة وتنظيم لليوم قبل ما يبدأ، اليوم ده حرفيًا بيتضرب ومش بيبقى عارف يبدأ منين أو هيعمل إيه، الأفكار كلّها بتدخل في بعضيها. طيب ليه ده حصل؟ إحنا من زمان بنكتب اللي هيتعمل كل يوم يعني، فالمفروض نكون اتعودنا ونعمل الحاجات المفروضة علينا من غير ما نكتبها. للأسف لأ، بيحصل العكس، اللي خلاص عوّد نفسه على النظام ما بيعرفش يمشي تاني بطريقة عشوائية. لو مش كاتب هتعمل إيه، الأفكار بترجع تاني تتراكم فوق بعضها. وحتى الحاجات الأساسية اللي أنت خلاص اعتبرتها أساسية يوميًا زي وردك القرآني أو أذكار الصباح والمساء أو التمارين البسيطة اللي بتعملها قبل ما تنزل من بيتك، ممكن تعمل حاجة واحدة منهم أو 2 وتسيب الباقي. وده بجد عن تجربة شخصية. بعد التجربة عقلك لمّا بتبقى كاتب له خلاص بيحس إنه ملزم يخلّص الحاجات دي، وطول الوقت بيبقى عمّال يقول لك ويحمّسك إنك تخلّص المهام دي. خلاص عايز يخلص، حاسس إن عليه عبء كبير، فعايز يتخلّص من الإحساس ده. لإن الواحد مننا لو وراه حاجة المفروض يعملها سواء مذاكرة أو شغل، فعقلك بيبقى طول الوقت تعبان وشايل الهَم، ولو أجّلتها بتلاقي نفسك طول الوقت مش مرتاح وعقلك نفس الكلام. فالأفضل إيه علشان أتخلّص من الإحساس ده؟ إني أعمل الحاجة اللي ورايا. عارف أنت كده نظرية كُل الضفدع لو سمعت عنها؟ النظرية دي بتقول لو أنت شغّال شغلانة وهي إنك بتروح الشغل كل يوم، مهمتك إنك تاكل ضفدع. طيب لو جبت الضفدع ده وحطيته قدّامك طول النهار، هتلاقي نفسك طول اليوم شايل الهَم، لإنك كده عليك إنك هتاكله، فالأفضل إنك تاكله وتخلص يعني. طيب لو شغلانتك إنك تاكل ضفدعين، فيبقى الأفضل إن إحنا ننقي الضفدع الكبير الأول وناكله وبعد كده الصغير ونخلص برضه. حاجة طبعًا بتوضّح لك اللي قصدنا نقوله. الحاجة اللي وراك لو ما كتبتهاش ممكن ما تعملهاش خالص. طيب لو كتبتها عقلك هيفضل متأذي عشان لسه ما عملتهاش، فبيجبرك إنك تعملها علشان يتخلّص من الإحساس ده. طيب الحاجة بقى الممتعة فين واللي هتخلّي الرحلة دي سهلة وممتعة برضه؟ الممتع إنك آخر كل يوم أو خلال اليوم لو مثلًا كاتب 5 مهمات، بعد كل مهمة بتخلّصها بتعمل قدّامها مثلًا علامة صح مثلًا، معنى كده إن خلاص المهمة دي done اتعملت. عايز أقول لك إحساس سعادة وكمية الدوبامين اللي بتتفرز علشان تخلّيك مبسوط قد إيه لمّا بتعمل علامة الصح دي. كمان بقى لمّا بتخلّصهم كلّهم بتلاقي نفْسك عامل علامة قدّام كل مهمة، فعلًا بتحس بسعادة مش طبيعية. أنت كده بتحس إنك شخص منجز وعظيم. يا باشا أنت خلاص كده الحمد لله بقيت بتخلّص الحاجات اللي بتكتبها أو اللي بتبدأ فيها. إحساسك فعلًا بيبقى في السما. ده كمان لإنك حسيت إنك عرفت شفرة إنجاز المهمات، عرفت إنك لو محتاج تبدأ في أي حاجة خلاص هتاخدها وتقسّمها وتاخد كل يوم منها حتّة لغاية ما تلاقي نفْسك خلّصتها. أتمنى إني أكون عرفت أوصّل لك الموضوع بطريقة ممتعة زي ما أنا مرّيت بتجربة. في الآخر أتمنى أكون أفدتك، ويا ريت كده تحاول تبدأ من النهارده تكتب حتى الحاجات الأساسية بتاع كل يوم اللي تبقى حاسس نفْسك مش منتظم فيها، زي مثلًا الصلاة في موعدها، السنن الرواتب، زي الأذكار، زي التمارين الخفيفة اللي تعملها قبل ما تنزل من بيتك. جرّب كده في الحاجات البسيطة دي يوم و2 لغاية ما تحسّس عقلك إنه خلاص قادر يلتزم. بعد كده زوّد الحاجات البسيطة دي وضيفها في ليستة المهام بتاعتك، زي مثلًا إنك تقرأ 5 صفحات في كتاب عن الإنتاجية والإنجاز، أو أي كتاب تكون حاسس إنه هيكون مفيد ليك وهيضيف لك. كمان الحاجات التعليمية، شوف حاجة معيّنة نِفْسك تتعلمها من زمان أو حاجة هتضيف لك قيمة وقسّمها على مدة معيّنة، بحيث إنك تاخد كل يوم وقت قليل جدًا منها علشان ما تزهقش وتبطّل. وأهم حاجة لازم تكون فاهم إن السر في الاستمرارية. بالنسبة لي أنا باعمل الفيديو ده وعارف إنه ممكن ما يوصلش غير بعد ما أعمل 100 فيديو تاني أو ما ينتشرش، فلازم تفهم إن دي معادلة نجاح أي شيء هو الاستمرارية. وحابب برضه أختم بحديث الرسول عليه الصلاة والسلام: أحب الأعمال إلى الله أدومها وإن قل. ما تنساش تعمل اشتراك ولايك علشان عارف إنك نسيت. وأشوفكم في حلقة تانية إن شاء الله. السلام عليكم.